آه، ازاي الاقي شغل؟ السؤال ده دايما بيتسأل. طول الوقت بنسأله لنفسنا. طول الوقت بنبقى عايزين نعرف إجابة محددة. آه، بس للأسف يعني الموضوع مش بيمشي كده قوي، هو الموضوع كله محاولات وكله سعي. بس يعني السؤال ده لما بيتسأل لي ببقى عايز أجاوب إجابة مفصلة، فحبيت أعمله فيديو. الفيديو ده يعني نقدر نقول فضفضة، أنا مش محضر له 100%. بس نتكلم فيه من واقع التجربة، من واقع مثلا خبرات أنا شفتها وعشت معاها كمان. فيعني خلينا نتكلم عن فكرة الشغل، يعني أو فكرة الفرص اللي بتجيلي. أنا عايز فرصة كويسة، فعشان كده عايز أتكلم معاك على 3 حاجات. يعني أول حاجة هي فكرة البيئة اللي حواليك. البيئة اللي حواليك بتأثر عليك بشكل كبير جدا، أنت نفسك ممكن تكون مش مدركه. الحاجة التانية أجهز نفسي إزاي. تالت حاجة ودي الأهم بالنسبة لي، إزاي أتحرك أنا ناحية الفرصة، مش لمجرد بس أقدم والفرصة تجيلي، أو إن أنا مستني رد أو الكلام ده. طيب الحاجة اللي مهمة أوي بالنسبة لي، آه، عايزة أبدأ بيها الفيديو، هي فكرة إن تتأكد إن رزقك موجود، وإنت بس محتاج إن أنت تسعى له. محتاج إن أنت بس تجري ناحيته، علشان يعني ربنا يكافئك بيه ويوصل لك. فخليك مطمن من الحتة دي، إحنا كل اللي بنعمله بنسعى علشان نوصل للرزق اللي هو أصلا مكتوب لنا. فدي نقطة مهمة قوي، محتاج إن أنا يعني أبدأ بيها الفيديو. طيب خلينا نبدأ بقى في موضوع البيئة. وطبعا انا محتاج اتكلم شويه في الموضوع ده، خصوصا كمان فكره الجروبات اللي بقت موجوده على الفيسبوك وكلها هدفها احباط، او كلها يعني بوستات انا مشيت من الشغل، المجال ده بيشطب، اعمل ايه، انا بذاكر وزهقت او احبطت، والكلام بقى اللي احنا عارفينه ده. خلينا نتفق ان كل الحاجات دي هي بتأثر عليك بالسلب، ما بتطلعكش خطوة قدام، بالعكس هي بترجعك 10 خطوات لورا يعني. فحاول قدر الامكان ان انت تبعد عن الجروبات دي، ما تتابعهاش، اخرج منها يعني. شوف انت ممكن تبعد عنها ازاي واعمله. انا عارف ان البيئه اللي حواليك في حاجات كتير احنا ما نقدرش نغيرها، وهي بتبقى يعني ثابته ولازم تتاقلم عليها، انا فاهم ده. بس احنا بنتكلم على الحاجات اللي احنا نقدر ان احنا نغيرها. فكره ان ابعد عن حاجات محبطه، ده كل ده اقدر ان انا اعمله طالما يعني في ايدي اعمل كده. طيب الحاجة اللي بعد كده، ما ينفعش خالص تروح تسأل حد اختار المجال ده ولا المجال ده، اللغة دي ولا اللغة دي، لأن هو ممكن ما يعرفش انت خبرتك ايه، ما يعرفش انت بتحب ايه، ميال لايه. ممكن يكون مش هدفه مصلحتك، ممكن يكون بيجاوبك من غير علم، يعني في احتمالات كتير قوي بتقول ان مش هي دي الإجابة اللي انت ينفع تبني عليها مستقبلك أصلا. طب اعمل ايه في الحتة دي؟ لازم انت تدور وتشوف، وتخلي ناس حواليك من الناس الثقة، اللي انت ممكن لما تسألهم يجاوبوك فعلا بناء على دماغك وعلى خبرتك وعلى ميولك يعني. فحاول ان انت تبني ده من دلوقتي، يعني تحط ناس معينة كده في دماغك تسألهم، يبقى هم دول المنتور ليك، مش شرط منتور بشكل مباشر، بس يعني تقدر انت ترجع لهم في اوقات معينة. لكن فكرة ان انت تنزل بوست كده بابليك وتاخد اجابات، اغلبها هتبقى اجابات محبطة، يعني مش هتعجبك ومش هتوصلك لأي حاجة. طيب النقطة اللي بعد كده، أنا دلوقتي خلاص حضرت البيئة اللي حواليا، بعدت عن الناس المحبطة اللي بتحبطني، أو اللي هي مثلا مش هدفها مصلحتي يعني. الجزء اللي بعد كده، أجهز نفسي إزاي بقى؟ طب مش محتاج طبعا إن أنا أقول إن أنت لازم تبقى عارف أنت عايز تذاكر إيه. ومش عارف أنت عايز تذاكر إيه، دي معناها يعني ان انا اقعد ارص كورسات جنبي، وان انا ارص رود مابس مثلا لناس هم ذاكروها قبل كده، واشوف مين اللي احسن وايه اللي هيوصلني للهدف، وايه اللي هيشغلني بالظبط. مفيش حاجه اسمها كده. يعني خلينا يعني نقول ان دلوقتي في وقت كبير جدا بيضيع في ان انت تقارن ما بين الكتاب ده والكتاب ده والكورس ده. المصادر كتير، انا عارف بتشتت، انا متفهم ده جدا. بس لو قلنا ان انت لو ذاكرت اي حاجه احسن من ان انت ما تذاكرش حاجه خالص وتقفل كل ده، وتروح مثلا تنام ولا تعمل اي حاجه مش مفيده. فاي كورس انت هتذاكره، اي معلومه انت هتقراها، صدقني هي هتوصلك ناحيه هدفك، حتى لو بشكل بطيء، بس احسن من ما فيش. فاي كورس قدامك ذاكره، اي حاجه قدامك حاول انت تذاكرها. يعني انا مثلا قبل كده، لما قررت ان انا اشتغل فريلانسر، كنت عارف ان هيقابلني مشكله كبيره، وهي ما عنديش منتور يقول لي ذاكر ده وما تذاكرش ده. فكنت بعوض ده بفكرة إن أنا بقرأ أي حاجة حواليا، أي حاجة قدامي، مقال، جزء من كتاب، شابتر، فيديو، حد أسأله،
وحد طبعا يكون ثقة زي ما قلنا. فكنت بجمع معلومات، المعلومات دي فضلت تسندني لسنين قدام فعليا. ففكرة إن أنت تبقى محتار ما بين الكورسات، ده ممكن يضيع منك شهور، ومش هبالغ لو قلت سنين كمان. فذاكر اللي قدامك، طالما أنت عارف المجال اللي أنت فيه وعارف المجال اللي أنت عايز تكمل فيه. فكرة أختار المجال إزاي، ده احنا ممكن نعمله فيديو تاني، ده موضوع برضو كبير شوية، بس احنا بنتكلم إن أنت إزاي تلاقي شغلك في مجالك اللي اوريدي أنت مقرر إن أنت تكمل فيه. فطيب أنا ذاكرت وخلاص، أعمل إيه؟ الجزء اللي بعد كده المهم قوي هي فكرة ان انت تشغل ايدك، يعني قدر الامكان دايما تشغل ايدك كل يوم. يعني ان انت تطبق، ان انت تقول والله انا هعمل الفكرة دي، هعمل مثلا البروجكت ده. اي بروجكت يجي فكرته في دماغك اعمله. لو انت شغال ديفيلوبر او مثلا فرونت اند بقى او باك اند، انا عايز اخش على الجيت هاب عندك الاقي محاولاتك، الاقي الشغل اللي انت عملته. الحاجات دي بتبعدك بشكل كبير جدا عن المنافسه بشكل انت مش متخيله. يعني انا لما الاقي مثلا حد عامل بروجكت، حتى لو الكود اللي كاتبه مش حلو او اللي هو فيه غلطات، بس الراجل ده بيحاول، عايز يوصل لحاجه كويسه، فانت كده بعدت نفسك عن المنافسه بشكل انت يعني مش متخيله، بشكل حتى غير مباشر يعني. فانا عايز دايما اي حاجه بتعملها، اي حاجه بتذاكرها، تطبقها. وتعرف الناس، دي بقى نقطه مهمه قوي في الموضوع ده. لو هنقول مثلا على لينكد ان، فكرة ان انت تعرفني انت عملت ده ازاي، طب انت طبقت الفكرة دي ليه، وصلت لايه، ايه المشاكل اللي قابلتك، الحاجات دي كلها. دلوقتي فكرة صناعة المحتوى، او ان انت مثلا تنزل محتوى مفيد للناس او كده. مش بقولك ان انت حتى تعلم الناس، بس انت تشارك التجربة معانا، تشارك الخبرات اللي انت اكتسبتها. دي مهمة جدا وبتخليك متشاف. لان دلوقتي للاسف ناس كتير جدا بتبقى عايز تظهر وهي ما عندهاش حاجة، مفيش اي خبرات، هو مجرد بس شويه بوستات بيجيبها من شات جي بي تي او غيره. فلازم انت تزاحم الحاجات دي كلها بخبرات حقيقيه، حتى لو بسيطه جدا جدا. انت شايف ان هي بديهيه، لكن صدقني الناس كتير قوي بتبص عليها. وده يعني اللي هيخليني اقول لك ان هيبعدك برضو عن المنافسه. دايما انا هدفي ان انت تبعد عن المنافسه، ما تخشش في سوق العمل اللي فيه منافسه شديده جدا، وان انا ابعت السي في والحاجات دي كلها. لا، ما مش هياكل عيش الموضوع ده. الموضوع ده بقى صعب قوي، فكره ان انا اشوف بوست او جوب بوست مثلا عليها 100 واحد مقدم او اكتر كمان، واستنى حد يكلمني. الموضوع ما بقاش يمشي كده دلوقتي، فكره الظهور بقت مهمه قوي، بس الظهور بحاجه عليها القيمه، بمحتوى قيم فعلا وبيقدم حاجه، بيقدم خبرتك. مهم قوي ان انت تعمل ده. ما تتكسفش، ابدا حتى لو انت حاسس انت بتتكلم مع نفسك او في صحراء، مفيش حد مهتم بالموضوع ده. كمل زي ما انت، وهتلاقي بعد كده الناس اللي بتتابعك مثلا في صمت، وهتلاقي بيقول لك والله احنا محتاجينك في شغل فلاني، محتاجينك تظبط معانا حته فلانيه. بس لازم تعرفني انت بتعمل ايه. انت دلوقتي راجل باك اند وذاكرت وطبقت وعملت كل اللي عليك، كل اللي احنا قلناه، بس انا ما اعرفش انت برضو بتعمل ايه. يعني انت بتعمل الحاجات دي كلها يعني بين اربع حيطان في بيتك، فلازم تعرفنا انت بتعمل ايه وعملت ده ازاي، وايه المشاكل اللي قابلتك. فيمكن انا يعني حبيت اركز على الحته دي لان هي مهمه وناس كتير قوي ما بتاخدش بالها منها. بس انا دايما بنصح بفكره ان انت فعلا تشارك التجربه بتاعتك. طيب، علشان اعمل كده وعلشان الناس تشوفني اعمل ايه، برضو محتاج اعمل ايه؟ تكبر الدايره بتاعتك، تكبر دايره علاقاتك. اعمل علاقات مع ناس كتير في مجالات مختلفه حتى. مش شرط ان انا اخش اكلم اتش ار اقول له ده السي في بتاعي، لا انا مش عايزك تعمل كده اصلا. لا، يعني مثلا انت في شركه او شركتين نفسك تشتغل فيهم، تابع الناس اللي شغاله فيهم بيتكلموا عن ايه، دماغهم ايه. السي تي او اللي هناك، الفاوندرز مثلا، ممكن تتواصل معاهم بشكل ظريف، مش بتبيع لهم حاجه وتقول لهم ده السي في بتاعي، لا. ان انا عايز مثلا اعرف ايه اللي ممكن اعمله، ايه اللي عشان اوصل للشركه، اذاكر ايه. يعني حاول دايما ما تزهقش من الحته دي، وانا عارف ان ممكن ناس كتير جدا ما تردش عليك، بس مهم قوي ان انت يعني، خلينا نقول لو هنقول ملخص للفيديو ده كله، انا عايزك تفرق من الاخر، سواء بقى في مذاكره، في تطبيق، في ان انت تكبر النتورك بتاعتك. مهم قوي الموضوع ده. ف حاول تتكلم دايما مع الناس كل يوم، حتى لو محدش بيرد عليك عادي، ما تيأس وما تحبطش، لان هي مش هتيجي غير كده. ف واللي مش هتستفيد منه دلوقتي هيفيدك بعدين، وانت هتستفيد منه.
فدايما اهتم بحضور مثلا ايفنتات على لينكد ان، خش مثلا شوف لو حد بيشتكي من حاجه معينه، مشكله معينه، حاول تحلها له من العملاء او من مديرين الشركات. يعني يبقى ليك اكتيفيتي واضحه بتخليني اعرف الحاجات اللي انت ذكرتها وطبقتها دي فعلا جابت نتيجه. طيب انا جهزت نفسي وبدات ان انا اكلم ناس، وبقى في ناس شويه يعني بترد عليا، وبقى في استجابه، والدنيا بقت الى حد ما تمام. طيب ايه اللي المفروض اعمله بعد كده؟ انا عايزك بعد كده يعني تبقى مطمن من حاجه، يعني او تبقى حاطط في دماغك حاجه. انا دلوقتي مفيش كورس اقدر اقول لك عليه هتذاكره، او في حاجه معينه هتطبقها وبعدها هتلاقي شغل. مفيش الكلام ده. مفيش حد في الدنيا يوعدك ان انت هتذاكر كورس معين مهما كان الكورس ده فيه ايه او محتوى ايه ويقول لك هتشتغل بعدها. لا، ما تحطش نفسك في الحته بتاعه ان ممكن حد ينصب عليك او يضحك عليك. لا، خليك واعي، واعرف ان الرزق زي ما قلنا في الاول هو بتاع ربنا، وهو موجود ومكتوب لك، بس انت محتاج ان انت تدور عليه. طيب احط في دماغي ايه؟ احط في دماغي ان انا ما ينفعش او ما اسيبش اي باب غير لما اخبط عليه. مهما كان الباب ده ضعيف، مهما كان ان ممكن ما يجيليش منه فرصة، بس لازم تعمل ده. انت دلوقتي بتدور على شغل، فشغلتك ان انت تلاقي شغل. انت الفول تايم بتاعك دلوقتي ال8 ساعات بتوعك بتوع اليوم ان انت تدور على شغل. هي دي الشغلة بتاعتك اللي بتعملها كل يوم. اشوف بقى بوستات اكتبها مثلا عن حاجات انا عاصرتها او شفتها او اشتغلت فيها. اذاكر مثلا حاجات معينه بشكل متفرق، مش لازم 100% وتبقى كل حاجه بيرفكت. لا، عادي جدا ان انا يعني اذاكر حاجات ممكن اكون مش محتاجها، حاجات مثلا ادفانسد شويه. يعني حاول توسع مداركك قدر الامكان. آه، فحاول تشوف ايه اللي ممكن يجي لك منه فرص وخبط عليه. يعني انا عايز اقول لك مثلا على حاجه. انا شخصيا السنه اللي فاتت حصل لي برضو دروب كده، وقعدت فتره الدنيا كانت مش ستيبل خالص. قلت طب ما ممكن اشوف تويتر، اشوف الدنيا ماشيه ازاي فيه. وفعلا بدات ان انا اتفاعل من هناك واعرف ناس وناس تعرفني وهكذا. وفعليا انا جالي عاملين منه، يعني بعد شهر واتنين جالي عاملين منه، والدنيا فعلا كانت كويسه هناك عكس ما انا كنت متوقع تماما. لان تويتر انا كان بقالي سنين بحاول فيه، بس ما كانتش بتيجي معايا اي فرصه. فاللي عايز اقوله لك في نهايه الفيديو ان انت تحاول تشوف اي فرصه تدريب، اي فرصه او اي باب خبط عليه. ما تتكسفش، مفيش احراج، انت بتدور على شغل في خدمه انت بتقدمها مقابل فلوس. الموضوع مش محرج ولا في كسوف ولا اي حاجه. بس حاول ان انت تفرج دايما، ما تزهقش، واعرف ان رزقك مكتوب. بس اعمل اللي عليك والزياده علشان تبعد عن المنافسه دي.